اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولولدنا ولأساتذتنا ولمشايخنا واغفر لمرشدي ولجدنا وأجدادنا وأمنا وأمهاتنا وأطفالنا وخالاتنا ولمن وصانا بالدعاء ولجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم يا ربي كل جميع الحاضرين والحاضرات والغائبين والغائبات والصائمين والصائمات والمحبين والمحبات والمخلصين والمخلصات ولجميع الساجدين والساجدات والراكعين والراكعات ولجميع الصائمين والصائمات والقائمين والقائمات ولجميع الذاكرين الله تعالى كثيرا وذاكرات والحافظين لفروجهم والحافظات واغفر لجميع عاصيين وعاصيات من أمة حضرة السيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اجعل قبورهما روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهما حفرة من حفرة النيران. اللهم ادخلهم الجنة ومن استجار من النار. اللهم ادخلهم الجنة ومن استجار من النار. اللهم ادخلهم الجنة ومن استجار من النار. واغفر لجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم إني نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا تخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وإنا نعوذ بك من فتنة القبر وإنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وإنا نعوذ بك من شرور المحيا والممات وإني أعوذ بك من شرور الغنى والفقر. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى درجة الخلد. اللهم ابسط لي الدنيا وزهدني عنها. اللهم ابسط لنا الدنيا وزهدنا عنها. اللهم اكفنا شر الأشرار وقيد الفجار واحفظنا كيف شئت وكما شئت. اللهم سلمنا من زوال الإيمان والغفلة والعصيان وآمنا من شر النفس والشيطان ونجنا من الوحشة والخوف والخسران وسوء الأخلاق وعذاب النيران وشدة الحساب والميزان. اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت وهون علينا سكرات الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم يا خالق الحياة والموت اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي سمعنا نورا وفي أبصارنا نورا من يميننا نورا ومن يسارنا نورا وتحتنا نورا وفوقنا نورا وخلفنا نورا وأمامنا نورا واجعل لنا نورا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم هذا الدعاء منا ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان. اللهم زينا بزينة الإيمان. اللهم زينا بزينة الإسلام والقرآن. اللهم زينا بزينة المعرفة والإرفان. والحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.